عمرك حسيتي براسك كتقاتل وكتكافح باش تبين انك compétent وباللي تستاهل واحد الحاجه؟ نقدروا نقولوا ان هذا الاحساس وهاد ال expérience، الا بغيتي تحولهم لبنادم وقصة اللي يقدروا يتفرجوا فيها الناس كاملين، ما كنظنش انك غتلقى احسن من ال série ديال Better Call Saul. محامي اللي خاصو يدير اختيارات اللي vraiment صعيبة باش يوصل، وكيورينا كيفاش ان الطموح يقدر يخلينا بعض المرات ما نبقاوش غاديين في الطريق صحيحه ونيشان ونبداو نديفيو الطرقان اللي ماشي هما هذوك. القصة ديال جيمي، الا بغيتي تلقى لها واحد الكلمات اللي كيعبروا عليها، تقدر تلقى الصبر، التحدي، وحتى les sacrifices. جيمي تبع الطريقة الميكيافيليه واللي كتقول الغاية تبرر الوسيله. وهنا وحنا كنتفرجوا غنلقاو بان جيمي، كيف حنا كاملين في حياتنا، فاش كنديروا واحد القرار ولا واحد القرارات ولا اختيارات، تقدر تلعب واحد الدور كبير انها تبدل حياتنا كامله. Better Call Saul وجيمي كيفكرونا باللي التحدي الكبير ديالنا في هذه الحياة وهذه l'existence هو ماشي اننا نوصلوا، وانما اننا نوصلوا بطريقة صحيحه. Better Call Saul تستافد منه بزاف الا تفرجتي فيه، سواء من الناحية ديال المتعة و vraiment تستمتع ديال بصح، التشويق، و en même temps غتعلم منه بزاف ديال الحوايج الا قدرتي تركز وتحاول من كل بلانطرا تخرج واحد العبره. ف partager هذا الفيديو مع صاحبك، صاحبتك، باش حتى هما يتفرجوا. تهلاو فراسكم، سلام.